واخيرا جبت لكم اقوى خدعه Free Fire، خدعه الصيد باسهل طريقه. اول حاجة راه كتجي لهاد البلاصة، كتشد الثلجه في يدك، كطفي connexion وكتعاود تشعلها. هاد البلاصة راه تقدر دير بوابه وكترجع كتبقى تحط في هاد البلاصة الثلجه، تبقى تحط تورك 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 حتى تشوف connexion رجعات. غير كتشوف connexion رجعات كتقدم من قدام بالجرة، ديك الساعتين كدوز تيجاه الثلجه، كيوحلوك هنا وكدوز تيجاه الثلجه صافي. وديك الساعة غير هي ما تقدمش هنا بزاف، الا تقدمتي راه كيستبعدوك. حاول ما تقدمش هنا بزاف، غير شوية فين تلقى دير بوابه بحال هكا، وحط البوابة في هاد البلاصة. ونخليكم مع احسن تعليقات قبل ما ندوزو اللقطات اللي درت بها هاد ال glitch. يلا peace الخوت، ما تنساش واحد like وواحد المتابعة باش يوصلك ديما الجديد.